بسم الله ما شاء الله. الحلقة الثانية كما عودناكم خوتي، سلعة الماية ورقيقة. هيا لا سلعة fort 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 ما شاء الله، عيادة هودا direct. حاجة الحسبة هنا لتحت. هاي دخلتنا على 3 تاع الصباح. سلعة fort والسومة طرية. toujours عندنا جديد، toujours كل 2 jours 3 jours تجي سلعة. ألف مرحبا. ها هو خروف نقي، اللهم بارك. قلا اللوح قلا اللوح. وغدوة ثاني راه داخلة سلعة، بصح داخلة سلعة VIP غليت بزاف. كاين موالي الناس اللي تعرف له. وهذه سلعة عيادة تاع الناس دراويش كيما حنا ونتوما. ها خروف شباب صافي. السومة كيما قلت لك سومة طرية، كي تجي هنا تعرف السومة.